الحمد لله الذي أمر بالعدل والإحسان ونهى عن الظلم والطغيان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: محن الزمان كثيرة لا تنقضي، وسروره يأتيك كالأعياد. ملك الأكابر فاسترق رقابهم، وتراه رقا في يد الأوغاد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والعلن، وكونوا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن آفة عظيمة وخطر جسيم يهدد المجتمعات ويقضي على الأمانة ويهدم البناء من داخله، ألا وهو تولية الأمر إلى غير أهله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قيل: كيف إضاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. رواه البخاري. أيها الأحبة، إن من أعظم صور إضاعة الأمانة أن يسلم زمام الأمور من قيادة أو قضاء أو تعليم أو مسؤولية لمن لا يستحقها، لا علما ولا دينا ولا خلقا. وهذا من علامات الساعة ومن أسباب الفساد والاضطراب في شؤون الأمة. فإذا أعطي الجاهل منصب العالم، والضعيف منصب القوي، والخائن منصب الأمين، فكيف نرجو صلاحا أو عدلا أو نماء؟ قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، النساء. فهل بعد هذا البيان حجة؟ عباد الله، إن الواجب علينا أن نحسن الاختيار، وأن نقدم الأكفأ والأتقى، لا من تربطنا به مصلحة أو قرابة أو محاباة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه: يا أبا ذر، إنك ضعيف، وإنها أمانة، وإنها يوم القيامة خزي وندامة. ألا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها. فليكن هذا ميزاننا، الكفاءة والأمانة. فبصلاح الراعي يصلح الرعية، ومن ولي أمر المسلمين فليتق الله ولا يقدم إلا من يستحق. اللهم ول علينا خيارنا، ولا تول علينا شرارنا، وارزقنا اتباع الحق والعمل به. آمين. وصلوا وسلموا على خير الأنام، وآخر دعوانا أن الحمد لله.